السلام البنات، اليوم غادي نقدم معكم طريقة تحضير ديال بلبولة بمطيشة. غادي نبداو على بركة الله. كنضيفو زيت زيتون، زيت المائدة، بصلة محكوكة، السمن، ملح، وكنخليو هاد البصله حتى كتنزل وكتقلى، وكنضيفو جوج مطيشات محكوكين، وكنضيفو القزبر والمعدنوس وشوية ديال الكرافس، وكنضيفو مركز طماطم، مطيشه ديال الحك، وكنضيفو التحميره، البزار، الخرقوم البلدي، سكينجبير، وكنضيفو شوية ديال القرفه، وكنعملو شوية ديال الماء الكافي فاش غطيب لينا هاد اللقامه ديال المطيشه. وبعد ما طابت كنخليوها 10 دقائق حتى 15 دقيقة. ودابا غادي نضيفو الماء الكافي فاش غادي يطيب لينا البلبوله، غطيب لينا عفوا. وكنضيفوها بعد ما نقيناها وغسلناها مزيان وخليناها واحد شوية في الماء دافي. وها البلبوله بعد ما طابت كتجي بهذا الشكل هذا، زوينة وخاطره وبنينه، ونقدموها بالصحة والراحة. وشكرا جزيلا للجميع.